العالم. ايه يصير لكم لبنان، لانه بالرغم من كل الحسد يلي صايبه من كل صيبات العين الاقليمية والدولية، بلدنا احلى بلد بالعالم. لبنان قطعه سما. يا عم الواحد عم يعرف شوين بده يوصل تا يوصل. اف يا ويلي يا ويلي. ولك اشفي اشفي يا ماتيل، بضل صوتك يلعلع خير. يا عيب الشوم، ولك استحي بلا مصبت. يا عمي ايش قلت لك؟ قلت لك خير. بيرجع بعيدة. ولك يا عمي قلت لك خير خير، مش اي شيء ثاني. ايش بك يا ماتيل؟ طب ما اقول هيك من الاول. لك ايش بدي بنقول لكن؟ انا كنت عم اقول انه يا عمي الواحد عم بيعرف شحاله وين بصير، يعني بيكون شيء وبصير شيء. بيصير او ما بيصيرش. هلا بطل في شيء يهم، الطب تقدم. ايش دخل الطب هلا؟ هلا بدك الطب يا متين؟ يا معطرة، اذا طبيتي لا فيك ترجعي تقومي ولا فيني اشي. سمعين؟ صار لازم تشوف حكيم D9. اثنين؟ ايه D9. اثنين متين؟ ايه. يخرب بيتك عايشك بتفاقلي. انا بايام الخير كنت اعمل نص واحد وانجح. اثنين متين؟ من تخبرني لي انا. قال له بتعرفه؟ قال له ايه. قال له معيشة؟ قال له لا. قال له لك انا بتعرفش. لا بعرفه يا حرام، بعرفه كثير منيح. حرام مات قبلي. انا يا حرام. انت يا حرام؟ وليش انت يا حرام؟ عايش انا مقصر معك كمتين تقولي لي حرام مدري قال. سمعين؟ ايش؟ دخلك كيف سمعتها هاي؟ ما هي طرش كريزة. اوقات بيدوجوا دينية بيعملوا هو، واوقات بتروح الكريزة عم بيعملوا الشيء. ها صرت اسمع. رزق الله. ايه رزق الله على ايام زمان، كنت لما نشوفك غني لك يا سيف على القعدة طايل. ايه وبوقتها كان طايل. ايه بس هلا هلا بس شوفك بغني لك فايق يا هوا.